الرحمن الرحيم برخان رشدا رسالات الصلوات اللهم صل على بما ترومتان ويران بواد الصلوات اللهم صل على محمد باوجنان بزعي محبوب إلى فاطمة خير النساء بنا جنات الصلوات اللهم صل على محمد بدبازوی ظفر باشید قدرتها بپرو بال نبی شاہ ولایات الصلوات اللهم صل بجگر پارای زهرا حسن سبز قبا قرة العين النبي نور إمامات الصلاة اللهم صل خمس غرقبهم بقول سرسبد باغ شهادات الصلوات بعلام دار وفا دار شهد تشنا جگر بنا گیا مدا یا شجاع
الصلوات اللهم صل زينب غمزة بلبل بستان حسین بسری بسری بغم منات الصلوات اللهم صل اللهم صل على محمد